صباح النور وصباح الفل ومرحبا بكم الناس الكل. اليوم باش نطيبوا مع بعضنا، باش نعملوا كسكسي. هذا نطيبوه كان في الصيف، يسميوه كسكسي محكحك. هذا كسكسي محكحك متكون من فلفل كيما تراو قصيناه هكاكا على سنين، القرن، القيشه بصل، طفيح نتاعو عندك كروية وملح وراس ثوم صغير، كركم، فلفل اكحل وفلفل احمر، وفما اللي يحط الهريسه وطماطم غير فطماطم. كي جاتو معايا كيفاش نعملو، باش نحطو الكويس الزيت هذا كيما ريتو، وباش نقليو الفلفل نتاعنا بالقشه هكاكا ونخليوه يتقلى. باهي يا سيدي، كيما تراو هكاكا المزيج نتاع الطماطم والفلفل الاحمر وكل كي شكشك مليح. وتو باش نحطو اكل فلفل اللي احنا قليناه، نحطوه الكل، خليه يطيب شوية في هاك الطماطم هذيك الكل، وبعد كي نسقياه السقيه الاخرانية. تسقي حكاية هكاك زوز كيسان ماء باهيين معناها كبار، قد الكسكسي اللي انت باش طيبو. فما المطيب كيلو، فما المطيب اقل، فما المطيب كيلو غير ربع، انت وكيفاش حسيب. ونخليه هكاكا توا لين يغلي بالباهي. وهذيك هي الصلصه نتاع الكسكسي المحكحك. بالطبيعة قاعدين نفوروا في الكسكسي سيدي. هذا كسكسينا، كسكسي سميد، عملنا له التفيره الاولى باش نبلوه. بالطبيعة كيما وريتكم كل مرة كيفاش نبلو الكسكسي، كيفاش نكسكسوه، كيفاش نخليوه يفور. باش نعمل التفير الثاني باش ما نطولش عليه الفيديو. هانا نعمل حاجات معناها نحضرهم قبل. باهي طاب سيدي، تو الصلصه طابت والكسكسي فورناه تفيرتين. هذه الصلصه تو القوام نتاعها، ومش نصبوها على الكسكسي هكاكا بالفلفل نتاعها بكلها. ونحركو هكاكا باش نخليوه يشرب. هذا يسميوه يا جماعة كسكسي محكحك، كسكسي صيفي يطيبوه في الصيف اكثر وقت في الصيف. علاه؟ خاطر كي تاكلوا تحسوا معناها يبرد، معناها يبرد وباهي وخفيف خفيف. تشرب شوية وبعد كي تو تشوفوه كيفاش نقدموه لكم. تو يا سيدي هذه غدايتنا حضرت كيما تشوفوا فيها. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. تبارك الله شاهي بصراحة، كيما تراو فيها حتى شيء، حاجة بسيطة، كسكسي محكحك بنين وفاوح. ننصحكم به في الصيف، يعني في وقتنا توا. كان عجبكم محتوانا هذايا ما تنساوش خيتكم اعملوا لي لايك وادخلوا لي القناة واعملوا لي اشتراك واكتبوا لي تعليق مزيان كيفكم. ربي يخليكم ليا، وان شاء الله ديما يا ربي داعميني، وربي يفضلكم يا وخياتي. وتو نقول لكم باي باي، وان شاء الله في دبارة جديدة.